الذين بالصدى پیغمبر سوز के जरे شعبان سو هجري جلا سكسبي هجون يلبو حسين جبريل مبارك زربلا پیغمبر سو حكمل الأشياء كالبو بلاي ساكوري توبة نغوز يلبو حسين لالو جواهر نموتين يختب كل رزوان سي قرآن جناتو فما كوري صرفي هجو يلبو حسين يري أستانو دار الشفاء بسبو أجمل ليه هجا يري دمبا سمسي مسنمي دوزاف حرام يلبو حسين صلوات اللهوات محمد وآل محمد يا رب صل على محمد وآل محمد